امي محليك اليوم ومحليها جبتك. ما اليوم العاشورة. العاشورة اليوم. حقنا رانا كحلنا عينينا ريتا. علي ما ذكرتنيش. وجبتك هذه كيف شنو هي قصتها جبتك هذه؟ يا ولدي شريها لي في العيد. عيد ميلادك، عيد الامهات عادة. عيد الامهات. محليها محليها قداش وديتك. اليوم لبستها باش نطيب لكم بها مقرونة الدار. يا لله يا لله على مقرونة الدار. العاشورة. بالنسبة لمقرونة الدار خاطر باش نهز منها خويا. يا لله. 3 شهور ما ريتوش خويا. يا لله. اليوم ماشية باش نطلع على خويا. هيا ورينا كيفاش باش طيب المقرونة، وباش نقول لك حاجة راهو برشا برشا يسلموا عليك في التيك توك. يسلمهم ياخذ بخاطرهم. وراهو كلهم يتبعوا فيك من ليبيا، يتبعوا فيك من الجزائر، من البلدان الاخرين، وقالوا لك اجا بحذينا زاد راه. مرحبا بهم هما زاد. يلا ورينا سوسو شنو تطيبت اليوم. شوية اللحم زيت وسايب ماء وطل لونه كاش ولا محلاه. توا يقعد لونه هكاكا حتى يطيب. تويكا باش نحط الطماطم. وشنو هي الطماطم اللي تستعمل فيها؟ برشا يسالوا فيك راهو على ماركة عصفورة والله من وين نطيب بيها. قدام العام. عندي برشا سنين نطيب بيها. وساعات ناخذ الخضرة. سيكاما. سيكام زيادة باهية برشا زادة. أما توا ما فماش الخضرة. فما توا كان. ترى خليني اصور لهم الوحدة نتاع ماركة عصفور. البنات باللي سالتوني على الطماطم، هذه الطماطم اللي نطيب بها راه. هاي سوسو بعد ما حطيت الطماطم شنو نعملو؟ باش نقعد ندخلها بشوية بشوية من سخون حتى تتحل. هاي ومن بعد؟ تتحل وبعد نمرقوها ونخليهم يطيبوا. باش عاد نرمي البطاطا باش نقشرها ونقليها. يا جماعة هيك توا حضرت مقرونة الدار، مازالت ما شربتش الصلصة نتاعها بالكدي، اما احنا جونا معناتها c'est bon باش تعبينا امي، باش تعبينا امي عبينا. عبيت لنا الصحفة هذه، ها هيك شوفوا محليها، وعملت لنا زاده فريت المقصوص هذا محليه هكا مزين الفريتات نتاعها كينهم تاع دار العرس. وهذه مقرونة دار العرس امي طالب نظرتيا في عروستهم يطيبوها مقرونة الدار ولا ليه؟ طيبوها طيبوها في الحم وقتاش يطيبوها؟ مثلا نغسل الصابون لما عشوية. ملا مقرونة وملا بنة وملا يديات عندك امي، ربي يفضلك لينا. نزينوها بالبطاطا والفلفل المقلي.